لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. كل جهة تضع لائحة للوظائف المفقودة في هذه والتي يكون فيها الطلب أكثر من العرض، يعني أصحاب الشركات يبحثون عن بعض الوظائف التي لا يجدوا من يريدها، إما لقلة عدد المترشحين أو لأن الآخرين ليس لهم الكفاءة المطلوبة لدى المشغل. يعني هنا سأضع لكم أبين لكم يعني مجموعة من الوظائف المفقودة المطلوبة جد مطلوبة هنا ببلجيكا. يعني بالنسبة لجهة الوالونية، يعني الجهة الوالونية يعني نجد مركز ما يسمى بلوفوغيم هو الذي يضع كل سنة لائحة للميتي أمبينغي، يعني الوظائف المفقودة المطلوبة جد مطلوبة في هذه الجهة، من بينها أباتور يعني بالفرنسية أباتور، عندنا أجيستور ميكانيسيان، أناليست بيزنس، أناليست فينانسيي، أناليست انفورماتيك، architecte, attaché technico-commercial, عندنا boulanger, عندنا carreleur, عندنا carrossier, عندنا chaudronnier tôlier, عندنا chauffeur d'autocar, عندنا chauffeur de poids lourd، يعني هنا لي شوفور ديال الشاحنات جد مطلوبة، ودوتوكار يعني مطلوبة جدا هنا ببلجيكا. عندنا chef de chantier, chef de cuisine, chef de partie, chef d'équipe dans la construction يعني في البناء، شيف ديكيب دي اندستري دو بروسيس، عندنا كونطابل يعني تاع المحاسب هنا مفقود في بلجيكا، عندنا كوندكتور دو طوبوس، هنا انا اتكلم عن الجهه الوالونيه وبعدها ساعمل لكم لائحه خاصه بجهه بروكسل. عندنا كوندكتور دو ماشين اغريكول يعني الخاص بسياقه الالات الفلاحه، كوندكتور دو ترافو، عندنا كوندكتور دونجان دو تيراسمون، عندنا كونسيي اون اسيرونس يعني حتى المهن الخاصة بالتأمين هي جد مطلوبة اون اسيرونس، كونسيي اون بريفونسيون، كوفرور، عندنا كويزينيي، ديكوبور اي ديزوسور يعني في مجال الجزارة يعني جزار يعني بوشي، وعندنا ديسيناتور دو لا كونستركسيون، عندنا ديفلوبور انفورماتيك، dispatcher des transports routiers de marchandises، عندنا électricien de maintenance industrielle، عندنا électromécanicien de maintenance industrielle، عندنا ergothérapeute، expert de l'audit et du contrôle comptable et financier، عندنا expert sécurité informatique، géomètre، عندنا infirmier en soins généraux، infirmier en soins spécialisés، ingénieur d'affaires، installeur de piscine، installeur électricien، installeur en système de sécurité، عندنا حتى ماسون يعني هنا مفقودة، هي من المهن التي تعتبر مفقودة. عندنا ميكانيسيان agricole et travaux techniques، mécanicien d'entretien industriel، mécanicien poids lourd، mécanicien polyvalent، médecin généraliste، menuisier يعني حتى نجار، maîtreur diviseur، عندنا مونتور اون سانيتير اي شوفاج اللي يشتغلون يعني في التدفئة وغيرها في كل سانيتير يعني مطلوبين. عندنا مونتور اون ستركتور بوا، مونتور فريغوريست، اوبيراتور سور اباري دو ترانسفورماسيون فيزيك او شيميك، ouvrier de voirie، pâtissier حتى pâtissier، pharmacien، plafonneur، responsable de gestion industrielle et logistique. عندنا responsable de production، responsable des métiers et industrialisation، responsable qualité et affaires réglementaires، عندنا responsable recherche et développement، soudeur، عندنا technicien automaticien، technicien de bureau d'études en construction، technicien en maintenance en électronique، technicien de production des industries de process، technicien d'entretien et d'exploitation de chauffage، technicien d'installation et de maintenance industrielle، technicien en système d'usinage métal، عندنا تكنيسيان فريغوريست اي وعندنا تويوتور اندستري. يعني هذو لي ميتي امبين غير المفقوده، ولكن هناك ميتي اللي مازال ما اصبحت مفقوده، ولكن حتى هي ولات يعني عددها قليل جدا، مثل اكويون دونفون ا دوميسيل يعني لاستقبال الاطفال في المنازل، اجون دو غارديناج، اجون دونتروتيان دو ليو بوبليك او بريفي، اجون ايموبيليي، ايد ميناجي حتى ايد ميناجي اصبحت مطلوبه هنا، assistant commercial، boucher يعني جزار، charpentier، chef de rang، cimentier، façadier يعني pour les façades، حتى coffreur،
ميم لي كوافور. قلت لكم هنا يعني الواحد اللي بغى يهاجر لاوروبا سابقا في فيديو سابق قلت حتى الميتي ديال الكوافور يعني حلاق جد مطلوبه هنايا، يعني هي اصبحت قليله، يعني سوف تدخل في اطار من المهن المفقوده، اصبحت قليله يعني هنايا كوافور كيلقى الخدمه بزاف هنا في بلجيكا. عندنا ايضا كونديكتور دو لين دو برودكسيون اون اندستري اليمونتير يعني في الصناعه الغذائيه، كونديكتور دو ماشين دو فابريكاسيون دو برودوي تكستيل. حتى التكستيل اصبح بلجيكا عندهم يد عامله جد قليله، يعني بزاف اللي كيجيو من فرنسا للاشتغال ببلجيكا. عندنا كونديكتور دونجين دو كومباكتاج، كونديكتور دونجين دو كونستركسيون اي انتروتيان دو لا شوسي. عندنا ديكلارون اون دوان، ديليغي كوميرسيال en bien d'équipement professionnel, dessinateur en mécanique, dessinateur concepteur en mécanique, directeur de grande surface, employé des tâches entretien, étancheur, intervenant en grande hauteur, jardinier, magasinier, monteur de cloisons. يعني مجموعة من المهن. أسعد عليكم رابط يعني هذه المهن، هذه الأولى كانت مهن مفقودة، هذه مهن يعني ذاهبة في إطار يعني أصبحت حتى هي كريتيك، يعني بقت العدد ديالها قليل عندما يعني العرض أقل من يعني الطلب ولا أكثر من العرض. peintre en bâtiment محترف، peintre industriel, pilote des installations d'industrie alimentaire, poseur de canalisation, poseur de fermeture. يعني هذه مجموعة من المهن لن أذكرها الآن كلها حتى يعني أذهب لنرى يعني لائحة الخاصة بمنطقة بروكسل. يعني هذه خاصة بالمنطقة لوالوني. منطقة لوالوني هي أيضا الناطقة باللغة الفرنسية. يعني هذه هي المهن الأولى كانت مهن أم بينغي، يعني أصبحت مفقودة جد مفقودة، والأخرى يعني حتى هي ذاهبة يعني في إطار يعني تصبح أيضا مفقودة لقلتها. هذه هي لي فونكسيون كريتيك نون أم بينغي، يعني مازال ما تفقدت بصفة كبيرة مثل المهن الأولى. يعني هذه المهن من المهن المطلوبة في بلجيكا. فهناك اختلاف يعني هي تتشابه رغم أن هناك بعض الاختلافات بين الجهات حسب المهن المفقودة، ولكن في معظمها هذه المهن تشمل المهن الآتية. يعني هكذا نرى أن المهن الجد مطلوبة هنا ببلجيكا، والتي يعني تجد هناك عرض أكثر من الطلب من مثل يعني المهندسين المعماريين، محاسبين، البنائين يعني لي ماسون، كذلك الذين يشتغلون في مجال الجزارة، وكذلك في مجال الفنادق والطبخ وغيرها، وكذلك الذين يشتغلون في المخبزات يعني البولونجي، ومجموعة من المهن التي ذكرتها الآن بالفرنسية. يعني كل هذه المهن هي مطلوبة. ولإيجاد أيادي عاملة لهذه الوظائف الشاغرة هنا ببلجيكا، فقد وضعت السنة الماضية بلجيكا كما قلت في فيديو سابق منذ بداية شهر يناير يعني ما يسمى بالرخصة الموحدة للبيرمي إونيك، لتسمح لهؤلاء العاملين الأجانب بالدخول إلى بلجيكا، ولكن عن طريق تقديم طلبات للجهة التي يريدون العمل بها، إما الجهة يعني جهة بروكسل كابيتال، أو الجهة الوالونية، أو الجهة الفلامانية يعني الناطقين باللغة الهولندية، يعني وذلك عن طريق مشغلهم هو الذي يدفع لهم الطلبات. وهذا شرحته في فيديو سابق كيف يمكن طلب الرخصة الموحدة عن طريق المشغل. وإذا قبل ملف هذا العامل الأجنبي فسوف يعطى له يعني إقامة أكثر من 90 يوم ببلجيكا للعمل والإقامة، وهي ما يسمى بالبيرمي أونيك. ولكن الملاحظ أن في منطقة لوالوني رغم أن هناك بعض كثير من المهن المفقودة، ولكنها هي كانت تعطي مباشرة ما يسمى بالبيرمي أونيك الرخصة الموحدة للعامل الأجنبي إذا كان متخصص فيما يسمى ديفلوبور انفورماتيك يعني تطوير المعلومات، لتويوتور اندستريال يعني الذين يعملون الانابيب في المجال الصناعي، أو المختص في الكتروميكانيسيان دو مانتينونس اندستريال يعني المهن الخاصة بالتصنيع. يعني هذه المهن هي التي يعني 7 مهن كانت تعطى عليها مباشرة الرخصة الموحدة في منطقة لوالوني، وكذلك شيف دو كونستركسيون، وكذلك يعني تكنيسيان فريغوريست يعني تقني خاص في التبريد. يعني هذه المهن أيضا مطلوبة في الجهة الوالونية، والتي تعطى عليها مباشرة ما يسمى البيرمي إونيك عن طريق المشغل الذي سوف يشغلك هنا. وكذلك مدير موقع يعني لكونديكتور دو ترافو. يعني هذه 7 مهن تعطى عليها المنطقة الوالونية مباشرة البيرمي
بيرمي إنيك إذا وجدت من يشغلك هنا ببلجيكا. هناك الوظائف الشاغرة الأخرى قد تجدها أكثر، يعني فرصة أكثر في الجهات الأخرى مثل المنطقة الفلامانية ومنطقة بروكسل، ولكن المنطقة الوالونية رغم أن بها مهن مفقودة عديدة، ولكن عندما يكون هناك عامل أجنبي هي ترشح العامل الأجنبي إذا كان مختص في هذه المهن التي ذكرتها الآن. لكن هذه اللائحة هي تعدل كل سنة. فمثلا أيضا مهن التمريض يعني ليميتي دانفيرمي هي أيضا جد مطلوبة هنا ببلجيكا، وأصبحت أيضا من المهن المطلوبة والمفقودة هنا في بلجيكا. يعني في سنة 2019 قد اقترح ما يسمى بالانفورماتور بول مانيات هذه الفكرة بأن تسوى وضعية هؤلاء المقيمين غير الشرعيين الذين يمتلكون يعني مهارة في هذه المهن المطلوبة والمفقودة هنا في بلجيكا، حتى يعني حتى يلبوا طلبات المشغلين الذين يبحثون على هذه المهن. فمثلا في سنة 2019 كانت شركة أنفخابيل السنة الماضية كانت تبحث عن مختص فيما يسمى إلكتروميكانيسيان، وقد وجدت شخص له هذه الاختصاصات، ولكن بسبب أنه ليس له وضعية قانونية بلجيكا فقد رفضت الجهات المختصة أن يتم تشغيله من طرف شركة أنفخابيل. يعني وهنا نرى هنا نرى هذا التناقض. فمثلا هذا الشخص إذا كان خارج أوروبا، يعني مثلا في المغرب، وأراد أن يشتغل بهذا الاختصاص فكان يمكنه أن يحصل على ما يسمى بالبيرمي إنيك والدخول إلى بلجيكا، في حين أنه بما أنه متواجد هنا وبسبب أنه ليس له وضعية قانونية فقد رفض طلب شركة أنفخابيل في توظيفه وتسوية وضعيته، رغم أن بلجيكا محتاجة لهذه المهن التي تسمى ليميتي أون بينغي. لذلك قد اقترح ما يسمى لانفورماتور بول مانيات السنة الماضية أن يتم تأهيل هؤلاء المقيمين غير الشرعيين في المهن التي تسمى ميتي أون بينغي وتشغيلهم بدل الاتيان بآخرين خارج بلجيكا. ولكن هذه الفكرة كانت قد رفضت السنة الماضية من طرف وزير الهجرة واللجوء، وكذلك من طرف أيضا الوزيرة الحالية ماغي دو بلوك التي رشحت أنه من الأفضل إعطاء هذه فرص العمل للعاطلين عن العمل وكذلك المقيمين بوضعية قانونية هنا ببلجيكا. كذلك إذا نظرنا يعني إلى تسوية وضعية المقيمين غير الشرعيين في سنة 2009 كانت هناك مجموعة من البطء في تسوية وضعيتهم، لأنه كان الشخص إذا وجد عقد عمل ينتظر 18 شهرا حتى يمكنه الحصول على إقامة قانونية، وهذا كان يخلق له مشكل مع المشغل الذي لا يستطيع انتظار 18 شهرا حتى يأتي يعني العامل لشركته. فكان هناك مجموعة من المشاكل خلال تسوية وضعية المقيمين غير الشرعيين في سنة 2009. لذلك الآن يطرح هذا تسوية بطريقة أخرى، فلا يمكن أن يكون العامل مرتبط بالمشغل، ولكن يجب عمل هناك علاقة بين العامل والعمل الذي سوف يؤديه، خصوصا إذا كان هذا العامل يمتهن عملا يدخل في إطار ما يسمى ليميتي أون بينغي يعني المهن المطلوبة، فهذا إفادة اقتصادية لبلجيكا. وفي هذا الفيديو سوف نرى أيضا المهن المفقودة في بلجيكا، خصوصا مع أزمة هذا المرض. أصبحت مهنة المحاسب أكثر يعني مطلوبة أكثر في هذه الأزمة. Économique à présent, comme chaque année, les agences de l'emploi en Wallonie et à Bruxelles publient le baromètre des métiers en pénurie. Voilà de quoi intéresser ceux qui sont à la recherche d'un travail. Bonsoir Aline Delvoye. Ça peut paraître étonnant, mais il y a des patrons qui cherchent à embaucher et qui n'y parviennent pas. Oui, et il y a deux raisons à cela. La première, c'est ce qu'on appelle les métiers en pénurie, des postes pour lesquels il n'y a pas suffisamment de candidats. Prenez par exemple cet exemple simple, on ouvre 10 postes d'électromécanicien, et bien il n'y a qu'un seul candidat qui va se présenter. On parle de métiers en pénurie aussi, par exemple pour les carreleurs, les couvreurs ou encore les analystes financiers. Dans ces cas-là, eh bien la solution c'est ou susciter de nouvelles vocations ou favoriser les réorientations de carrière. On parle alors d'un problème de quantité.
Oui, un problème de quantité, un problème aussi de qualité parfois. Oui, absolument. Parfois, il y a suffisamment de candidats et pourtant, les patrons ne parviennent pas à embaucher. Il y a en fait ceux qui postulent avec un diplôme tout à fait correspondant, mais qui n'ont pas les compétences requises pour l'emploi. D'un autre côté, il y a aussi eh bien, des personnes qui refusent des offres parce que les conditions de travail sont trop pénibles ou le salaire est trop bas. Dans cette liste, eh bien, on retrouve des métiers comme le métier de préparateur de viande, d'aide ménager, de coiffeur ou encore de technicien de laboratoire. Une solution pour ces métiers-là, eh bien, c'est soit les revaloriser financièrement, soit faire en sorte que la formation eh bien, soit plus adéquate à la demande du marché. Un dernier élément, est-ce que la crise du Covid, est-ce qu'on le sait, est-ce qu'elle va avoir un impact sur ces métiers en pénurie? Eh bien, c'est très tôt pour le dire, mais on peut dire par exemple qu'avec la reprise d'activité, les difficultés de certaines entreprises, eh bien, certains profils vont être très sollicités. فإذا تم التصويت على المشروع الآن المقترح مشروع الخاص بتسوية وضعية المقيمين غير الشرعيين الآن الذي اقترح من طرف مجموعة من الأحزاب من بينها إيكولو والبي اس فهو سوف لن يكون كما السابق ولكن سوف يعتمد على المهنة التي يختارها هذا المقيم غير الشرعي في تأخذ بعين الاعتبار لدى يعني تحليل لهذا الآن سوف يعتمد على الوظيفة التي يختارها المقيم غير الشرعي التي سوف يمتهنها إذا حصل على إقامة قانونية فهذه الوظيفة هي التي سوف تلعب دور كبير في تسوية وضعيته خصوصا إذا كانت من هذه المهن المطلوبة حاليا كما ذكرتها الآن. وفي نهاية الفيديو أتمنى لكم الصحة والعافية وإلى اللقاء في فيديو جديد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.